اهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناتكم تزيا فلوق. لاول مرة كيشاهد القناة ما ينساش يضغط على زر الاشتراك والجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد. نخليكم مع تفاصيل الفيديو. ماشي من عوايدي نتعاطى مع الناس، وماشي من عوايدي انني ننزل لهذا المستوى هذا، ولكن غير باش نوضح الامور، انا قررت انني ننزل لمستوى شي ناس ونجاوبهم اللي فرحانين دابا وكيتشفاو وكيقولوا انني انا ما قادراش ندير شي حاجة بوحدي، ما قادراش نتحمل المسؤوليه. لا، بالعكس، قادرة نتحمل المسؤوليه، الحمد لله. واخا خويا، شكرا. قادرة نتحمل المسؤوليه، الحمد لله. انا مع ولدي ومع خدمتي، ومن زمان وانا خدامه، ومن زمان وانا هازه المسؤوليه. ماشي يلاه دابا عاد باش انا غادي يغلبني المحل وغيغلبني l'ouverture. انا اللي مغبرني راه غير حاجة وحده، ان نفسيتي حاليا ما مستعداش نصور بزاف. انا نهار اللي غادي نستعد انني نبقى نصور يوميا راه نبقى نصور يوميا. اما باش يتسمى لي انني انا حقا ما حقا ما قادراش ندير وما قادراش، علاش؟ بغيت غير نقول لهذاك الشخص X، بغيت غير نقول ليه انه راه بيك ولا بلا بيك الحياة تستمر، والحياة ما عمرها ما كانت واقفة على شي حد، الحياة كتزيد ديما القدام. واحد المثل كيقول، عرفت واش نقولوا ولا لا، normalement ماشي من مستوايا، ولكن انا غنقولو. كاين شي بنادم بحال الذنوب، كاين شي بنادم بحال الذنوب، غير كيبعدوا عليك وكيسهل عليك الله. ماشي من عوايدي نتعاطى مع الناس، وماشي من عوايدي انني ننزل لهذا المستوى هذا، ولكن غير باش نوضح الامور، انا قررت انني ننزل لمستوى شي ناس ونجاوبهم اللي فرحانين دابا وكيتشفاو وكيقولوا انني انا ما قادراش ندير شي حاجة بوحدي، ما قادراش نتحمل المسؤوليه. لا، بالعكس، قادرة نتحمل المسؤوليه، الحمد لله. واخا خويا، شكرا. قادرة نتحمل المسؤوليه، الحمد لله. انا مع ولدي ومع خدمتي، ومن زمان وانا خدامه، ومن زمان وانا هازه المسؤوليه. ماشي يلاه دابا عاد باش انا غادي يغلبني المحل وغيغلبني l'ouverture. انا اللي مغبرني راه غير حاجة وحده، ان نفسيتي حاليا ما مستعداش نصور بزاف. انا نهار اللي غادي نستعد انني نبقى نصور يوميا راه نبقى نصور يوميا. اما باش يتسمى لي انني انا حقا ما حقا ما قادراش ندير وما قادراش، علاش؟ بغيت غير نقول لهذاك الشخص X، بغيت غير نقول ليه انه راه بيك ولا بلا بيك الحياة تستمر، والحياة ما عمرها ما كانت واقفة على شي حد، الحياة كتزيد ديما القدام. واحد المثل كيقول، عرفت واش نقولوا ولا لا، normalement ماشي من مستوايا، ولكن انا غنقولو. كاين شي بنادم بحال الذنوب، كاين شي بنادم بحال الذنوب، غير كيبعدوا عليك وكيسهل عليك الله. شكرا لكم على المشاهده، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد وتفاصيل جديده.